كل سنة لها معيار معين من خلال إن النسل بقانون الإعشار الآدمية اللي هي ما عطلتش، ولكن إعشار التجارة وإعشار العبادة هي اللي توقفت، وبناء عليه الأمة مش جاعت وبس، اقتصادها انهار لأنها قفلت السوق اللي في جلباب مثلث وكان يرتديه المسلمة واليهودية والمسيحية، وكان لهم هذا المثلث يشكل التجارة والحجيج. مصر لكل الديانات، أولى القبلتين تسنن بركعتين الحشر الإسراء والمعراج، 3 بكة اللي هي بقى هنا جبت ايه؟ رايح بايه؟ جاي من ملتقى المثلث. هذا المثلث بيحج ال3 المسلمة واليهودية والمسيحية، المسلمة واليهودية والمسيحية والكافرة قلنا بتقعد بقى تظبط لهم اكل بره، خدت بالك بمشرفين من ال3 فئات برضه عشان ما يتلعبش في السلطنة. ما هو ادارتها بسيطة جدا بالمثلث، بس احنا اللي في الترارين عاملين مش فاهمين، الى ان بالفعل عدنا مش فاهمين، لان احنا لا نعي ان اعمل مش فاهم ده اللي طلبته من الله من خلال ما يكمن في نفسي بدون كلام، واعطاني اياه مسحولي. ليه عملت مش فاهم؟ بالفعل ما كنتش فاهم وطمست. ليه؟ اصل انا تعمدت الله فهم، فهنا انت تعد طلبت من الله سبحانه وتعالى دون ان تدري ان هذا نوع الطلب، فقفلت. قفلت ما فتحتش ليه؟ واعطانا المفتاح اللي يشكل المثلث. ما احنا قلنا 1002، احنا ليه مع 1405 1002؟ لان احنا المثلث كنواه، يبقى ادى 9.9 خدنا منها 1 اتبقى 2، بتحطها على 10 هذا المثلث بتضيفها على النسبه بتاعتك في نواه الاعشار كواحد، هيفلق منه 1 بيدي لك 3. ال3 دول يشكلوا 1، هذا الواحد بتاخد منه 1 يبقى كمل 9 ب10 وباقي 2 يبقى ده 12 في الخلق. وفي المئوي بيشكل 102 لانه 99 و9 من 10 الواحد ويتبقى 2 يبقى ده 102. الألفية بناخد من الجسد اللي هو 3 روح، نفس جسد الروح الأمر ودرجته والنفس اللي هي هتبقى لوامة ولا خبيثة ولا مطمئنة وتسمى شهيد، والجسد اللي هو يعمل بمثلث 60 70 فوق ال70 وتكامل. فهنا العصر بيتم من خلال الترتق الذري داخل القبور، ده بيسمى والعصر. جاب اخره حتى اخر نفس هو مات كما ينام، خلاص سحبت منه السرياليه الامبرياليه الحلزونيه البلزونيه الفلمونيه، بقى مشهد له ولمن معه بقانون وفود القائمه الان يروا مشهد واحد، لان الدرجه موجوده، ما اصل احنا فاهمين قلناها وضحنا في الضحى، ما الضحى وضحنا فيه علشان نعرف نمسك ازاي خط الحجيج ويشتغل، والمسلمه واليهوديه والمسيحيه والكافره. بدل ما نقسم الخط 2 كده في الطبق، لا هنقوم واخدينه صليب كده. ليه؟ اصل ظهر لنا الرابع، بدل ما ناخده مثلث كده مسلمه يهوديه مسيحيه عشان حط، وده يشكلوا المثلث، مثلث نواه الذره اللي منها اتنشأ، والكافره دي اللي هي دول فئه، المثلث ده فئه موسى، وال10 اللي هم دول فئه السامري اللي ينفخ في البتاع الجيد. وناخد هذا المقياس لواقع رياء لانه يعني ما يفهم. وهنا الموضوع لانهم ايات مقدسه ومحكمات وفصلت، كل واحد له دور، لانها كيفيه تفصيل الذري وشرحته، والتسبيح السبح اللي له بدايه مؤديه للا نهايه سبحا طويله ووضحته ووريتك الكيفيه، اي الحركه القائمه على ذات هذا الظل اللي يسمى شخماط بمقياس هوى. فهوى تحمل هذه المنظومه الكونيه اي بما يسمى لواقح الرياح وبها المدكرات. يبقى هنا العصر عرفنا كيفيه، والعصر
يليها إن، غرس بقى هنا اللي هو نصيب الشيطان. ما هو إن الإنسان لفي خسر. عندما يفوق كده أنت جيت هنا في جنة بمقياس ذرة دالة على جنة بمقياس مجرة، مشرق بمقياس ذرة قائم على زوجين وأنت الثالث الأداد اللي هتحسب 76 فوق 70 عشان تذكروا المثلث. مغرب عندما يغرب العمر تدخل مشرق لا مغرب له. ودينا بالمتشابهات اما بتنزل تشوف شمس وقمر وسماء وأرض، عندما تحتضر وتتكل كده تشوف سماء تانية غير السماوات والأراضين غير الأراضين، اللي طالع معاك في توقيتك بتشوفه كده كأنك جاي من مركز تدريب. رايح فين؟ والله على محمد. رايح فين؟ على إبراهيم. والله رايح فين؟ على عويل. رايح فين؟ والله على أولاد الكلب اللي ضلوني دول راح اقتص منهم. أنت فاهم؟ بس إحنا هنا لا نراهم ولكن لدينا علمهم. هم يرونا ولكن ما يقدروش يعملوا معنا حاجة ولا يدلونا ولا يفهمونا إلا من كان بقى بينه وبين الله يعني عقد ميثاق من هنا حتى يأتيك بشكل روح أمر، يجيك وأنت نايم بشكل رؤية يدلك، قصدي يضلك أنت رايح فين. ما أنا قال ما تنسى. إن الإنسان لفي خسر. ما قالش إن البني آدم أو إن إن الإنسان لفي خسر. ما قالش إن البشر لفي خسر، لأن البشر له مصطلح يعني مع مفاهيم ومعالم، ولكنهم في واحد بس. آدم، شوف بقى آدم وإنسان وبشر. إن الإنسان لفي خسر، اللي ناسي هذا القرآن العظيم اللي بنشرح في أحرف وأرقام منه بيوريك لب الآية من خلال الأحرف والأرقام. أي الجمل تشكل جملة، أحرف والأرقام اللي هي بين الجمل، حتى تنفذ لهم. أي لكلاهما فيه مقياس يسمى مثلث نواة الذرة. هذا هو ما يسمى اللبنة الأولى اللي من خلالها تعبر لهذين الزوجين الأحرف والأرقام، أي الأرقام والأحرف. والأحرف والأرقام. فإن الإنسان أي الناس ما نذكره الآن ومستني بقى ان يعني العصر ده انه يشرب كوبايه عصير قصب وما خدش باله انه يبقى مكان هذا الشخماط اللي هيتعصر ده اللي هو يسمى عود قصب. شوف قد ايه، ويدخل في المفرمه كده والعصر ده يشكل ما في جوف الانسان عندما يعي ان الدقيقه هنا اي النفس يساوي ما لا عين رأت ممن سبقونا بالإيمان ومن سيأتي بعدنا، مع مراعاة وضع الديمومة اللي بنوضعها في المنتصف بما إننا وسطية في أمة وسط ودائمة الوسطية، مع مراعاة وضع الديمومة. مع دواب الأرض ودوام وجه الله اللي خالقهما ويشكل عناصر، وكلاهما من ماء الآن إلى أن يعرف فين صاحب النور أين النور، واداله 99 مقياس وواحد يدور فيه عن ذاته هنا، عن ذات نفسه، إلى أن يكون سبب إلى أن يقول له ابن لي صالحة علي قبله، يعني مش جاي وعربانة وانت فاهم. إن الإنسان لفي خسر. ذكرنا ليه ما قالش بشر ولا آدم؟ إن آدم لفي خسر. إن الإنسان الناس، آدم اختص آدم بالاسم، البشر اختص من هو متنكر في هذه البشر اللي بها بشر ويتجول في الأسواق حتى يمر بسلام على يوم يفكروا الحكاية كل ما خلصت. اللي بيفهم بقى هو النظام كده بالمتشابهات واشتغل حج. انت في نور على نور، ولكن خد ما أتاك الله مقياس واعرج
وإني لك من نصير، واللي ينقصك لدينا البزنس ولدينا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت. بس افهم إلى أين أنت ذاهب، وستجدون إن شاء الله من الخادمين خدامك ولسنا بحكام. ده خلف الكواليس اللي المفروض يكون، ولكنها العكس. خلف الكواليس حكامك ولسنا بخدام ولا خدام أبوه، ولكن عندما يظهر ويتنمق خدامك ولسنا بحكام. والله هم مثلوها كويس، ولكن لازلنا شيء من التدكر. احنا تدبرنا وتفكرنا وشغالين على التذكير. كل واحد بيحط تذكيرته في شيء، بيجتمع العمل بشكل نواة جمعت من مخرج بينه ومنتج وما بينهما الممثل. هنا بنرى أن الإنسان المنوط بها من نسي ما نقوله من خلال علم كوني له معايير قرآنية وذكرته. إلا الذين آمنوا. هنا إن الإنسان لفي خسر، وهنا سينشق من هذا الإنسان من يتذكر ويذكر، لأن الكل تدبر وتفكر، ولكن ينقصه التذكير، يعني ما يسمع بما معناه حتى يذكر بما اقتناه من شيء، ولا يستهين بهذا الشيء، لأن هذا الشيء يشكل مقياس لأشياء لها بداية، هي بدايتها هذا الشيء مؤدي إلى اللانهاية في مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. داخل هذه الدائرة المغلقة اللي تشكل كلمة الله، ألف لام لام هي مثلث يحوم داخل الدائرة المغلقة. مفتاح هذه الدائرة المغلقة من نشئ من هذه الدائرة المغلقة. إلا الذين آمنوا. ده شوف آية يعني تعد يعني مش صورة يعني جايبة قد البقرة، لا، ده هي كلمتين وبس، ولكن الكلمة فيها مقياس للقرآن كله، وفيه آيات هن أم الكتاب. احنا قلنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الألف عرفنا في إيه وعرفنا، بس أنا بوضح لك بقانون بنجتهد مع بعض حتى على هذا الاجتهاد يكون لك بداية لا نهاية. كراجل عالم سترتقي وتقول نعم إنه لحق، ورضيت أم أبيت سيأتي من صلبك من يقول نعم أنه لحق، لأن يكفينا الله سبحانه وتعالى أنه من يصدق ورسله، وهم من ينوب في الأرض من خلال نبأهم لنا بنوع الحساب، إلى أن نلقاه يحاسبنا بذات العلي ونراه إذا كتبت لنا رؤياه. عندما تكون هي المطمع الأخير ترى أن الدنيا هنا بقت لك نور، لو عايش سنة واحدة بمقياس مليون سنة عاشهم قبلك، لأنها تعيش هذه السنة عن علم النفس فيها يساوي أعمار أنت عشتها عن جد. لأن هذه البرهة اللي عن علم اللي هتكتسبها، وهتكون لك مقياس بداية اللانهاية كراجل بتذكر، لأنك تقتني ثلاثة: التدبر والتفكر والتذكر. أهو بنقول أهو حتى تذكر، وعندك المقياس وأعي مقداره ولا دع. فمنا المجتهد والأفضل، لأن لما بتروح آية بيأتي بأحسن منها حتى تكون شافعة لها. هذا ما أنجب علمك يا أستاذ، طلع طيار بقانون متشابهات في دقيقة تكون خلصان، مش مستنيين بقى لما يبقى. هنا شفنا العصر، كيفية العصر، تدخل أبوة كده هلال، إيه ده بتديك الهواء لوقه رياح، بتعملش رياح جيت من هلال، بص تسقف في بقك بس، وبص أسفل اللسان، شوف إيه الحكاية. بنخش كاللسان كده بقانون إننا على اللسان الأحمر، شفا الحفرة اللسان، قاعدين على اللسان
حفرة من النار، ولكن وجد فيها جنات معروشات وغير معروشات، إلى أن تتدبر بأن ما فيش نار فوق، لأن ما ستنجب هذه النار من ضوء يتحول إلى نور، وذكرناه في كتاب المعارج. بنعرف الكيفية اللي هي لها مشرق المؤدي إلى لا مغرب، لأن مو الشمس ده نور على نور على نور، وفيه نور يمشي كده حسب خامة الحجر بتاعه. لوح ازاز تقيل بيبقى له خيال خفيف، تلاقي له خيال خفيف، بقانون والذين يمشون على الارض هونا، هنا مقياس بالظبط. الا الذين امنوا يعني شوف وعملوا الصالحات. انت عندما تعمل الصالح بقى هنا هتجبر انك تكون سليمان اللي فيهم ايه الحكايه، حكم وعلم. هتحكم عن علم بين اتنين مختلفين، مش لازم تحكم دولة، حكمت بين اتنين مختلفين، الواحد في ذاته من قتل نفسه كانما قتل الناس جميعا، يعني الواحد في نفسه امه. عندما نحترم بعض اننا يرتدي جلباب فرد 9 مليار فرد، كل واحد فرد في ذاته يحمل صفات هذا 9 مليار، هذا الهرقل، هذا فضل عظيم من الله لا نراه لأننا ما قدرنا الله. إذا ما قدرنا نفسنا هنقدر الله إزاي؟ وقد ما قدرنا من خلال هذا السلطان لم نقدره إلا بمثلث نواة الذرة له طاحت فيها، إلى أن يرينا ذات العلي. هنا بقى بس هنا نجتهد كأننا نرى نعد لهناك كأننا سنرحل الآن، وهنا كأننا نعيش أبدا، لأن المورثين يا سيدي ما هم ولادك. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. الحق لا يأتي إلا عن علم التلت والتلتين. يا عم التلتين ليا كذكر ومثل هذا الأنثيين، لا أنا هديك التلتين وأنا التلت، لأن هتاجر مع الله. هقول لك هديك التلتين، يعني هشغلك بفلوسك اللي أنت خايف تطلع بها وهتاخد التلتين، بس هعلمك تعمل إيه اللي هو مقياس التلتين دول. نجيب قد ثروتك دي في عام تزكي، ده أنت مش هتلاقي حد تديله، واعلم إن كله تمام، ولكنها ذكر وفرض علينا التذكير قد ما كانت ثروتنا، وقد ما وصلت، وقد ما وصل علمنا، وقد ما كان، فنحن هوى في هوى في هوى، ولكننا بنجتهد عشان احنا البغله اللي تشوف قدام شويه وتصلح. البغله دي تميزت انها تمسك فاس مش حوافر، ده بقت 5 ب5 يضرب 5 ب5 هات 10 يا بقى الفلاح 10. ايه ده انا قلت العشره، خدت بالك من دي؟ شوف ال10